عم تتمرجل شوي على هالعالم. ما راح يعطي شيء نجيب ميقاتي ما أعطاه سعد الحريري. قضية العنف الأسري أهم كثير من قانون الانتخاب. حقا كريستوس أنستي εκ νεκρός θανάτου. شلنا شعرتين منهم حطيناهم على بعض طشونا فيهم. شبح حليوة وأفندي وأنا بدي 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 بدك بدك ولا صرمايتي إذا بدك. تعريت وركضت بحرم جامعة ال NDU. عم بيقولوا بطل لإلي، أنا ما تصدقت يعني. من ال septième بنبلش. شو هالفضيحة؟ حديث البلد الأحد 9:30 و5 المساء على MTV. بس مش معناتها كل انسان شلح بالجامعة رح يجي على حديث البلد. حديث البلد لا شلح على الاخر. Star by زغيب.